عمي. واه. قولها. غادي نقول لها. كاين مالك شا كاين؟ مازال ما ناكلو الزيتون والبرقوق. وانت شرا مقلقك على الزيتون والبرقوق؟ l'estomac تاعي راه تلعب قرر. بصح احنا ما كناش على الصوار. البنت. السلام ورحمة الله. مولشي راه هنا؟ لا ما راهش هنا. وين راه؟ خرج. يجي؟ وهذاك يجي شوية ويجي. لا ما يبقاش شوية ويجي. خاطر راه عندي معاه ال rendez-vous. مرحبا بك. الله يسلمك يا بنتي. بغيت نعطيه واحد الأمانة. معليش تقدر تعطيها لي أنا. ياه؟ تقدر تعطيها لي أنا. لا بنتي لا. دراهم فيهم الزعاقه، فيهم اللعب. لا، من يدي ليده. والسكنه اللي ديتها شتا نقول لها؟ شابه. ها بنتي. هيا بصحتك. مقابله البحر، نضل نظره فيها، مررها لك ان شاء الله. امين. امين يا رب. ان شاء الله. Oui، انا هو. شكون خويا؟ سليمان، c'est pas vrai، والله غير عمرك طويله، والله اليوم جبنا عليك. À ton service خويا، واش كاين؟ Pas problème، شيريف règle tout، pas problème، راني هنا. Au fait سليمان، انا مسحقك aussi، واه mais ما نجمش نقول لك في التليفون، نتلاقاو العشيه، واه على 6:30، قهوة حميده. No problème، salut، bye. دخلوا. أهلا سيد المدير. صباح الخير احلام. صباح النور سيد المدير. ايوا، les contrats sont prêts؟ بالطبع جاهزين. إيه، حتى واحد ما حوس عليا؟ هي من المفروض حتى واحد ما اتصل بك، بصح دوك نشوف la secrétaire اذا كان. اوه، شوفي مليح. Au fait، avant que j'oublie، عبد اللطيف راه هنا؟ عبد اللطيف تعرفه كاسو سيد المدير، وكل يوم يجي متاخر، وكل يوم عنده مشكل، كل يوم يخلق لك مشكل. Ah bon؟ اه. مشكل، يخلق لي مشكل. كل مرة يخلق لنا مشكل. هو يخلق لي مشكل. Alors ماذا بيك لو كان تسيبيه في les bureaux يجي عندي tout de suite، tout de suite. تحت امرك سيد المدير. صحيح. ما تخدميش، ما تخدميش، ها نصوروا نهارنا. ما تخدميش، ها نصوروا نهارنا بهذه. يا خليني نخدم صامت. يعني عمك دخل بيستو وانا عمي دخلني بيستو. انسه اكرام، صباح الخير، اهلا. لاباس؟ صباح اكرام، الله يخليك اكرام، شكون اتصل بسيد المدير ولا مر عليه شي حد في المكتب ولا؟ قلت لك اتصل به مولود الصحافي وعنده rendez-vous معاه غدوه 10. يا الهي نسيت. وانتي دائما تنسي. اكرام، الله يخليك، les contrats سيد المدير جهزتيهم ليه باش يوقع عليهم؟ Pas vrai، راهم عندك في البيرو. اه، نسيت حتى عشية تاع البارحة اكرام، شكرا، نعم. اكيد بعيدة وبارده، ما يسلكها. اوه الشونزليزي، Paris Paris، اوه الشونزليزي، السهمومي والمشاكل تاع عبد اللطيف، المشكلة يا Paris Paris، الشونزليزي الشونزليزي، je suis. سيد المدير، جبت لك les contrats باش توقع عليهم. نعم، les contrats، oui. واتصل بك سي مولود الصحفي. نعم. عندك موعد معاه على الساعة 10 هنا في المكتب للملتقى نتاعكم. وأخيرا سيد المدير، المغفل والكسول تاع سي عبد اللطيف راه جا. تفضلي، خلينا وحده. شكرا سيد المدير. Donc تا هو المشكلة السوسه تاع الشركه. جوارينا دابزو. الجواري لك دابزو يا انا قعدت نتفرج. Et puis après واش كاين؟ قعدت نسيبورتي فيهم. Ah bon؟ والماء ما جاش. ومن بعد؟ ما نسيتش باش نغسل وجهي، تيممت. C'est la première et la dernière fois، وما تعاودهاش. والحنه. واش هذا؟ هذه باش نصور نهاري. تصور نهارك؟ نهارك نحرق، روح برا عليا، برا عليا. بابا راه هنا؟ Oui. خليني نهضر معاك، بابا راه هنا؟ Bien sûr. ريحي. صباح الخير، صباح الخير، صباح الخير. يا زهرة في خيالي، يا حركة في منامي، يا أرز. Bonjour papi. Bonjour حلوتي. قالت ماما راه urgent. Urgent؟ عرف راها غير تبكي، غير اسكت. وعلاش؟ واش بيها؟ جاك راه مريض، راه فراش. جاك راه مريض؟ واش بيه؟ نسيت الباب محلول تاع la villa، خرج مسكين. ضربته l'auto؟ Non، دخل.